السلام عليكم صبايا واهلا وسهلا فيكم. رح نعمل مع بعض وربات بالقشطة ورح نعمل القشطة المنزلية. خلينا نشوف الطريقة والمكونات وخلينا نبدأ. بسم الله. للقشطة المنزلية اول شي رح ننزل 4 كاسات حليب، بنحط كل شي على البارد. بعدين رح ننزل 4 معالق نشا و4 معالق سميد و4 معالق طحين و4 معالق سكر. مثل ما قلنا بننزلهم كلهم على البارد، بنحركهم منيح لحتى ما يتم اي تكتلات بالحليب. طبعا فيكم تضيفوا لها كمان علبة قشطة او علبة كريمة بودرة او كريمة سائلة. بنحركهم منيح لحتى ما يبقى فيهم تكتلات، وهي ظرف فانيليا، وبنحطهم على نار متوسطة وبنستمر بالتحريك لحتى يتقل معنا القوام. وبنضيف لهم اختياري ماء زهر ونص معلقة زبدة، بنطفي تحتهم وبنتركهم بحرارة المطبخ. وهي العجينة جاهزة عنا، رح نفتحها ونبلش نشتغل فيها لحتى لبين ما تبرد الحشوة. اول شي بنقطع العجينة مثل ما بتحبوا، اذا بتحبوا قطعتين او اذا بتحبوا الوربات شوي اصغر قطعوها ل3 قطع. ورح ندهنها بالسمنة من برا ومن جوا. ندهن العجينة بالسمنة، حطينا طبعا بصينية الفرن ورق زبدة ودهنا السمنة على الرقائق من برا ومن جوا. وبعد ما خلصنا الكمية حطيناهم بالفرن حوالي 10 دقايق، وهيك طلعوا معنا بهالشكل. طبعا انا محضرة القطر بارد، راح اسقيهم بالقطر. للقطر ضفت كاستين سكر وكاسة مي وشرحة ليمونة. بعد ما بنسقيهم بالقطر بنحشيهم بالحشوة اللي حضرناها مع بعض. بنفتح الرقائق وبندخل الحشوة بقلبهم، والزينة اشي اختياري، انا زينتهم بالفستق الحلبي. وهيك صاروا عنا الوربات جاهزين. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقة وتكونوا استفدتوا منها وتكون طريقة سهلة ان شاء الله. اذا عجبتكم الوصفة ما تنسوني من دعائكم وما تنسوني من اللايك، وشكرا كتير لكم.